Bonsoir. بدي اعمل اليوم peeling. هيدا بيقشر البشرة، مش peeling اللي بننظف فيه. بدكن حامضة، تعصروا حامضة، حامضة كاملة. Okay، هيدي بتغيري جلدة بشرتك، بتجدديها. هيدي عصرنا الحامضة. بدك زلال البيضة، زلال بيضة الأصفر ما تكبيه، نرجع نعمل فيه غير نوع ماسك. Okay، نحن بدنا البياض. هيدي خليها بترجع بتستفيدي فيها، بتعملي فيها ماسك، بتحطي معها ملعقة نشا. بكرة بعمل لك اياها. هلا خليني اخلص هيك. حطينا لكن حامضة كلها عصرناها. بدنا ملعقة كربونات، ملعقة كربونات. Okay، وبتحركيهم. هاي الرغوة هلا بتعمل رغوة، هاي الرغوة بتمديها على وجهك. الرغوة اللي بتطلع منها خليني اغسل بس ليكو. شفتوا الرغوة؟ بتعمل رغوة زلال بيضة حامضة. بس خليني ارفع شعراتي بقدر ارجع اشتغل. وبتتركوه لينشف. فيكي تعملي المناطق الحساسة فيها، هيدا ببيض وبيقشر، يعني تحت قبتك إذا عندك سواد. هيدا بشيل التجاعيد، بنقي البشرة، بيوحد اللون. واتركيها لينشفوا. فيك تستعمليها على كامل الجسم. اتركيها لتنشف. اعمليها مرتين بالأسبوع. هيدي رائعة للبشرة. هلأ بدي اتركهم لينشفوا، برجع بفركهم. هلأ بفرجيكم. وبغسل وجهي. هلأ برجع لكم، خليني نشفه. Okay، هلأ افركوهم. هلأ نحن عم نشيل اللحم الميت. Okay، بتغسلوه أول شي بمي فاترة، بيرجع بمي مسقعة. بس بتفركوه. هلا غسلت ليكو. ما تفركوا فرك، لموا لم هيك المي. بس ليكي وجهي. هيدا بيقشر الوجه، يعني كأنك عاملة هيدا عند الحكيم، هيدي جلسة كيميائية، بس هيدي على أخف. okay، بس ليكي وجهي. هيدي اعملوها مرة لمرتين بالأسبوع. شفتي؟ ولا شي بالوجه، ولا شي. بصير وجهك مثل المراية مرة على مرة، وبيوحد اللون. عن جد جربوها وخبروني كيف بتلاقوها. مش بحاجة تعملوا ماسك وراها هيدي. بس ممتازة. okay، ليكو ايديا عملتهم كلهم لفوق ايديا. فيكي تعملي كل جسمك فيها، فيكي تعملي المناطق الحساسة فيها، بس اكيد بدك تنتبهي لانه فيها حامض. okay، كيف بدك تستعمليها؟ بس رائعة وممتازة للبشرة، بتقشر، بتوحد اللون، بتسكر المسام، بتنظفها وبتسكرها، في بتغذي البشرة، يعني فيتامين C انت عم تحطي على بشرتك، يعني انت عم تبيضيها. okay، هيدي ممتازة، جربوها وخبروني. ما علي انا هلا لانه بالليل تأخرت تعملتها، بس مبين. okay please اعملوا share، like، subscribe، وشجعوني لحتى مش كرمال شي، بس لحتى انا انبسط، وأحس حالي انه يعني يلا لازم اعمل بعد ولازم صور. okay bye، ان شاء الله تعجبكم. بس اللي بيجربها please يحط تعليق إذا كيف لقى وجهه من بعدها. عن جد الوجه بصير رائع. أنا وجهي لا fond de teint ولا شي ولا شي. لفرجيكم على كلينكس أحسن ما تفتكروا عم حط حاطة شي ولا شي ولا شي. okay جربوها وما بتندموا. يلي بيعرف قد ايه عمري ما راح يصدق. bye.